الشباب للهاويه، يديوه للهاويه، وديما يديروه حقل تجربه يجربوا فيه المخدرات. المخدرات، عبالكم ارباب المخدرات لا يشربون المخدرات ولا. وكبش الفدا نتاعهم شكون؟ 18 سنه، 20 سنه، 22 سنه، 23 سنه، شباب. الاستهلاك شكون يستهلكوا؟ الشباب. بيع لهم، ادمر لهم، اعطيهم، ما تخليهمش يصحاو، خليهم يرفدوا السيوف والخناجر يقتلوا بعضهم وانت ريح شوف. المهم الربح السريع. التجربة في من؟ في أبنائنا الأبرياء، شباب بريء، في بناتنا البريئات. صمام الأذان، الصحبة، المساجد. صمام الأمان، القرآن، تعليمهم القرآن، تعليمهم الحديث، تعليمهم الشرائع، الأحكام، حتى يكونوا على بينة ودراية من أمرهم، حتى لا يفلت هذا الشباب من أيدينا. فيا نشء أنت رجاؤنا وبك الصباح قد اقترب. احنا كي كنا صغار قدامكم، صغار كيما انتم، كي تكونوا رايحين منا تلقاو المركز نتاع الشرطة هنا لتحت، كانت قدامه غرفة تاع الهاتف الثابت، هاتف ثابت. احنا صباح كي نوضوا، هذاك الوقت ما كانش النقال، كاين الهاتف الثابت في بعض البيوت. في بعض البيوت احنا نحطوا هذيك القطعة نتاع 5 دنانير، هذيك نتاع 500، هذيك نحطوها، يرن الهاتف في بيت اخيك، اخيك في الله، يرفد تقول له فلان راه اذن الاول والاذان الثاني قريبا ان شاء الله. وكي نصلوا المغرب، وين عبد الرحمن؟ والله ما ظهر. نزيدوا في العشاء، ما كاش. غدوه ان شاء الله ما يجيش الصبح نروح نحوسوا عليه. وتكون الشباب على طاعة. هذيك الأيام الخوالي تاع الثمانينات، نهاية السبعينات، أنا أذكر ما عشت أنا، اللي قبلي ما أدري، نهاية السبعينات والثمانينات أيام طيبة مباركة، والشباب فيها أقبل على الله إقبالا حسنا جميلا. وفيهم إطارات، تلقاه مهندس، تلقاه طيار، تلقاه أستاذ، تلقاه ما شاء الله مراتب، وهم على الدين وعلى الإيمان. وكي يجي رمضان، كي يجي رمضان، هذاك المهندس هذاك يؤم الناس في التراويح، وهذاك الأستاذ الجامعي يجي يؤم الناس في التراويح. ولهذا احنا كما نقولوا في المجلس، نقولوا علموا اولادكم القران. ماشي بالضرورة لما يحفظ 60 يروح يدير امام. لا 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 لا، لا. يحفظ 60 عباده وقربه، ونهار تجي التراويح ولا نحتاجه، هو طبيب جراح في مستشفى، قال شيخ تفضل، جراح ويحمل كتاب الله في قلبه. وانه لذكر لك ولقومك، شرف لك ولقومك. فيكون الشباب من حملة القرآن ومن حملة الحديث ومن حملة الأحكام والشرائع.